نسور السماء، القوات الجوية المصرية. سلاح الجو الأقدم والأكبر عربياً والخامس على مستوى الشرق الأوسط وإفريقيا، خاض واحدة من أطول المعارك الجوية في التاريخ، شاركت فيها نحو 150 طائرة من الجيشين المصري والإسرائيلي عام 1973. النسور المصرية من أمهر الطيارين عالمياً، وحروبهم تدرس في أرقى الأكاديميات العسكرية، ولا يجرؤ أحد على استفزازهم جواً. في هذه الحلقة نقدم لك عزيزي المشاهد نظرة موسعة عن القوات الجوية المصرية. لمحة عامة. بحسب تصنيفات موقع جلوبال فاير باور الأمريكي المختص بالشأن العسكري، فإن سلاح الجو المصري يحتل المركز الثامن كأقوى منظومة جوية حول العالم، وتعتمد التصنيفات على العديد من النقاط كعدد المطارات وطراز الطائرات وأجيالها والتعديلات التي تلقتها، وكتدريبات الطيارين وأفراد الخدمة والميزانية، وأخيراً عدد مرات النصر أو الخسارة في الحروب التي خاضتها. بلغ عدد أفراد العاملين في سلاح الجو المصري 33,000 بالإضافة لنحو 20,000 في الاحتياط، وبلغ عدد المطارات والقواعد الجوية التابعة لسلاح الجو المصري 19 مطاراً منتشرة في كافة أرجاء البلاد، تضم مجموعه 1190 طائرة عسكرية. سنتطرق إلى هذه التشكيلة الواسعة والفريدة بعد قليل. التأسيس والنشأة. في عام 1928 أقر البرلمان المصري اقتراحاً بإنشاء قوة جوية، وفي أعقاب ذلك أعلنت الوزارة الحربية عن حاجتها لمتطوعين، ومن ضمن 200 فرد تقدموا نجح 3 أفراد فقط بعد خضوعهم لاختبارات طبية وفنية صارمة، وتم تدريبهم في قاعدة أبو صوير الجوية قرب قناة السويس على أنواع مختلفة للطائرات. بعدها سافروا إلى بريطانيا لتلقي تدريبات أكثر تخصصاً. وفي 2 نوفمبر من عام 1930 أعلن ملك مصر والسودان الملك فؤاد الأول في مرسوم ملكي إنشاء القوات الجوية الملكية المصرية كفرع للجيش المصري. وقامت شركة دي هيفلاند البريطانية بتوريد 5 طائرة حربية من نوع DH-60 تايجر موث للقوات الجوية المصرية، وذهاب 3 طيارين مصريين من الذين تم تدريبهم إلى بريطانيا للعودة بالطائرة من لندن إلى القاهرة بصحبة طيارين إنجليز. وهبطت الطائرات في قاعدة ألماظ الجوية وسط احتفال شعبي كبير بحضور الملك. وكان أول قائد لسلاح الجو المصري فيكتور هيربرت تايت كندي الجنسية، والذي بدأ في انتقاء الأفراد وتدريبهم وبناء القواعد الجوية، وأشرف على اختيار الأسلحة بنفسه. في عام 1938 اشترت القوات الجوية الملكية المصرية سربين من طائرة المقاتلة غلوستر جلادياتور، وسرب من الطائرة المقاتلة ويستلاند ليساندر. ومنذ إنشائها شاركت في معظم النزاعات التي كانت مصر طرفاً فيها، مثل حرب عام 1948 وحرب اليمن وحرب 67 وحرب الاستنزاف وحرب أكتوبر عام 1973. وشاركت ب16 مقاتلة كجزء من عملية عسكرية بقيادة السعودية في اليمن عام 2015. الطائرات والعتاد. كما أسلفنا منذ قليل، فإن القوات الجوية المصرية تمتلك ما مجموعه 1190 طائرة عسكرية في الخدمة، وهذا الرقم يشمل طائرات الخدمة والنقل والطائرات المقاتلة والقاذفات والمروحيات، ولا يشمل طائرات الاستطلاع والمسيرات وطائرات التدريب. الطائرات الحربية في المرتبة الأولى تتصدر المقاتلة متعددة المهام الأكثر شهرة F-16 الأمريكية بعدد 240 طائرة، والتي دخلت الخدمة لدى الجيش المصري بدءا من عام 1982
وخضعت لعدة عمليات تطوير في أنظمة الرصد والقتال ونوعية الذخائر المستخدمة. في المرتبة الثالثة تمتلك مصر أسطولا مكون من 50 متعددة المهام من طراز ميج 29 M2 الذي يعتبر أحد أكثر الطائرات الروسية قوة وكفاءة، حيث يمكنها الوصول إلى سرعة 2.8 ماخ، أي ما يعادل نحو 3000 كيلومتر في الساعة، والارتفاع حتى 16800 متر، مع قدرات فائقة في المناورة والقتال خلف مدى الرؤية. بالإضافة إلى هذا الأسطول القوي، تمتلك القوات الجوية المصرية نحو 136 طائرة فرنسية من طراز رافال وميراج بإصدارات مختلفة. القاذفات والطائرة العملاقة: تمتلك القوات الجوية المصرية نحو 82 قاذفة قنابل من طراز تيو 16 السوفيتية وفانتوم 24F الأمريكية، وكلا القاذفتين خضعتا لتحسينات شملت أنظمة الدفع والملاحة والرادارات، وأدخل إليهما أنظمة الحرب الإلكترونية. في حين تمتلك 73 طائرة نقل عسكري من أبرزها AN أنتونوف 74 بنحو 32 طائرة، وطائرة C-130 الأمريكية بنحو 20 طائرة، وطائرة أخرى من طراز بيتشكرافت الأمريكية، وطائرة C-295 الإسبانية. أما طائرة الإنذار المبكر فتمتلك القوات الجوية المصرية 9 طائرات من طراز E-2 الأمريكية، وقد خضعت لتعديلات جذرية حتى بمقدورها مسح الأجواء ضمن نطاق 2800 كيلومتر، والتشويش على أنظمة الملاحة والاتصال والإشارة ورصد نشاط الرادارات الجوية. الطائرات المروحية: تتصدر طائرة SA غازال 342 الفرنسية كأكثر طائرة مروحية تستخدمها القوات الجوية المصرية بمجموع 108 مروحيات، وهي مروحية هجومية يمكنها تقديم إسناد ودعم ناري لوحدات المشاة والمهام الخاصة عند خطوط الاشتباك. في المرتبة الثانية المروحية الروسية K-52، والتي تصنف كأخطر مروحية هجومية حول العالم، ولا تزال تتفوق على كافة منافسيها منذ دخولها الخدمة عام 1990 وحتى اليوم. في المرتبة الثالثة المروحية الأمريكية الأشهر حول العالم، والتي لا تقل خطورة ورعبا عن نظيرتها الروسية AH أباتشي 64 بمجموع 44 مروحية. كما تمتلك 42 مروحية مضادة للسفن والغواصات من طراز SH كامان 2G الأمريكية، و20 مروحية من طراز ويستلاند سي كينج البريطانية أيضا للعمليات المائية. أما مروحيات النقل والدعم والخدمات اللوجستية، فتمتلك القوات الجوية المصرية نحو 218 مروحية، معظمها من طرازات مي 8 ومي 17 الروسية وأغوستا ويستلاند الإيطالية. أسلحة وصفقات جديدة: تملكت قوات مصر الجوية حتى اليوم 30 مقاتلة متعددة المهام من نوع سوخوي 35 و22 مقاتلة سو 30 ضمن صفقات عقدتها مع روسيا تهدف إلى تعزيز القوات الجوية بطائرات من الجيل الرابع والجيل الرابع المتقدم. ومن المرجح أن يصل عدد هذه المقاتلات إلى 160 مقاتلة مع حلول العام 2026. كذلك الحال فقد تعاقدت مصر مع بريطانيا للحصول على طائرات يوروفايتر تايفون بعدد 24 مقاتلة. وفي العام 2021 أجرت صفقة مع فرنسا لتزويدها ب30 مقاتلة رافال من الجيل الرابع المتطور، وقد تسلمت منها 4 طائرات فقط، على أمل أن تتسلم كامل الصفقة مع حلول العام 2023. في الختام، لا شك بأن القوات الجوية المصرية قوة تستحق الاحترام والتقدير، ولنا أن نفخر بها كقوة عربية لا يستهان بعظمتها، كما يجب أن نفخر بالطيار المصري الذي سطر عبر التاريخ بطولات خالدة لا يزال الأعداء يخشون تكرارها حتى اللحظة. تلك البطولات وليدة الشرف العسكري والعقيدة القتالية التي جعلت الطيار المصري لا يقبل الهزيمة مهما كانت طائرته وقدراتها، ومهما كانت طائرة العدو وقدراتها. وأنت عزيزي المشاهد، هل كنت تعلم بقدرات سلاح الجو المصري؟ وما تقييمك له بعد مشاهدتك لهذا الفيديو؟